يمر الليل بي شلون دج حربه بجرح وارم. ايه. ومشى بي العمر ممشى النمل بالقاع بي ما هيس النايم. الله. وانا حيرة قلب همام من سيفه بكتر جساس لا تروح ويسالم. الله الله. اجيت اركض اطلع يوسف من البير، لقيت البير متلايم. وانا بيا فرض هم ما اعرف روحي، مو دنيا ظلام اسود مثل زنزانة الكاظم. وانا قماط جنين تقمطت للدق، بطرق ثوبه فزع للماي راد يطفي ما لحق. يلن فقري يقل وياك سفايه بعين قوة الزق، بعد ما مش نفع للماي من كون الزرح فاطم. ومثل شال الرمل دنياك كل ساعة برجل هادم. شفت روحي نهار العاشر بعاشور بما عرس القاسم. ومو فشله. الله. الله يسلمك سيدي. الله الله. يلن روحي نهار العاشر بعاشور بما عرس القاسم. ومو فشله لو انك بالرخة تمرني، لكن فشله لبخت الضيج داير وجهه ما سلم. ولو ان ما مش عذر منك انا على الما مشت ليم. شلت حزن القصيدة وجست لي يسمعون صياح الله بي الصيح الوادم. وانا ولام الحزن للدمع متوالم. وانا حال الغريب الخايف وملتج وطريده مصوبه والدنيا مطره وعج. وانا اولاد البكر روحي قوة عليها تتمحلي الله فيها الله تحير الله. الدكتور. الله يسلمك. الله الله. وانا اولاد البكر روحي قوة عليها تتمحلج بيها تحير الدكتور ومل منها الصديج وايس العالم. الله الله. يسلمك سيدي.